السلام عليكم اخواني اخواتي. بالنسبه للكلاص الثاني من السلسله ديال المثلجات غادي نعطيكم هذا ديال الحامض، فيه جوج علب ديال الياغورت بيغلي كنحتاجوه كيجي احسن، وعندنا واحد 300 غرام ديال لاكريم فريش الروح ديال الحامض، وعندنا واحد شويه ديال المشماش مجفف مقطع طريفات صغار، وشويه الزبيب والليمون معسل حتى هو مقطع طريفات صغار. الليمون معسل دابا نعطيكم الطريقه ديالو ان شاء الله، ننزل لكم في واحد الفيديو. هذا بالنسبه للنيسلي، هذا مصايبه في الدار حتى هو غادي نعطيكم الطريقه ديالو. كيجي زوين بالحليب مجفف محمر، كيجي رائع. وعندنا سيتروناد مركز ديال الليمون والحامض، خديت منه تقريبا واحد 2 معالق كبار. وطبعا القشده الطاريه كتكون بارده بزاف، دائما تكون بارده باش كتطلع لينا. غادي ناخذ واحد الاناء وغادي نطربوا فيه ديك الكريمه. وكنزيدو فيها واحد شويه ديال الروح ديال الحامض، كيعطي ديك النكهه صراحه غير شويه، كيعطي ديك النكهه ديال الحامض كتجي زوينه بزاف، يعني احسن من بلاش. غادي نطلعوها حتى توقف، يعني تكون واقفه شويه، ما نخليوهاش سائله بزاف. ممكن نستبدلوا النكهه الحامض بالروح ديال الليمون حتى هو كيجي احسن. بعد ما كنطربوا الكريمه كنزيدوا دوك العلب ديال الياغورت، وهاد الماركه احسن لانها شويه كريمي، احسن من الياغورت الاخر العادي، هذا كيجي احسن. كاينين ماركات بزاف بطبيعه الحال كريميه، ممكن ديروا على حسب الاختيار. كنزيدو نيسلي، يعني واحد اللي ما عندوش ديال الدار بغا يستعمل ديال الزنقه يدير واحد تقريبا ربع ديال العلبه، كنديروش فيه بزاف. انا هنا درتو صايبتو في الدار، صايبتو بالغبره محمره، كيجي زوين بزاف. وكنديروا ديك 2 معالق ديال المركز. الا ما كانش عندكم غادي تعصروا واحد نصف ليمونه ونصف حامضه، يعني ما يكونش بزاف، يعني تاخذوا منها غير النصف ونديروه. وداك المركز كيعطي ديك، كيزيد يركز لينا ديك النكهه ديال الحامض والليمون. صافي من بعد ما كنطربوه كنزيدوا له داك القشره ديال الليمون معسله، وشويه ديال المشماش حتى هو مقطع طريفات صغار، وشويه ديال الزبيب. الا ما كانش عندكم بطبيعه الحال ممكن تستغناو عليه، غير هو في ديك العضه كتجينا زوينه. ديك العضه كنعضو فيها طريفه المشماش اولا طريف ديال الليمون معسل، كتجي زوينه بزاف. كنديروها في واحد لوبول ديال الزاج اولا في علبه، وكنديروها في المجمد.
ونخليوها حتى تبرد مزيان، يعني واحد الليله كامله عاد ممكن ناخذوه. ودائما منين تبغيو تقدموه دائما تخرجوه قبل، يعني ما كيكون جامد بزاف راه ما يمكنش تشكل لكم كويرات بداك الكويغ ديال الكلاص. كندير واحد الفيلم اليمونطير عليه بلاستيك غذائي وكنديروه في المجمد، وها هو من يوجد لينا بالصحه والراحه. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش اشتراك وتبارطاجيوه مع الحباب والصحاب، وشكرا، والى مثلجة اخرى ان شاء الله.